شوفوا هاد الغزالة هادي معرضه لي الحبيبة الغزاله. اجي نشوف داك الفويم واش برا. اهلا اهلا، عرفتو واخا يكون ماشي طالع ليا غير الدم، واخا يكون ماشي غير صافي، ماذا غير كيتعرضوا ليا كنسى صافي، كنفرح واحد الفرحة كبيره. انا غاده دابا وهما يتعرضوا ليها. انت هي كتقول ليها الحانوت فين راه؟ هو الحانوت ما عرفتوش، وريه لي، زيدي زيد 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 زيد. اهلا الغزاله، انت تعرضتي لي الغزاله. شوف شوف وليداتي، ها الاخرى منين جات عاوتاني، كلشي معرض ليا. شوفوا اللهم لك الحمد، شوف شوفوا السعاده، شوفوا السعادة الحبيبه. فين كلشي تجمعوا، كل واحد فين كان وصافي، كل واحد زعما فين كان، كل صافي شموا لي الريحة جاية مع الطريق كلها منين جا. انا ندخل نجيب لكم تاكلوا، يلا انا جاية. نتوما خوتي دابا تبعوني القطوط. انا جيت نعطيهم الماكلة وبديت كنشكي على زايد، قلت له اودي وانا وهذا، وقال لي صافي انا اللي غادي نبقى نصورك. هضره زايد قال لك هو موجد لي واحد الموسيقى. خليت المدير يهضر. هضر يحيى، اش موجد لي باك؟ قول لهم ديروا j'aime و abonner لوئام. قول يحيى هذيك اللي قلتي ديك النهار لباك، abonner و j'aime، ديروا j'aime. انا عندي القناة ديال بابا سميتو راسي زايد، دخلوا ديروا لنا abonner انا وبابا باش تطلع القناة ديالنا مزيان، باش تطلع لهم القناة. الله يرحم الوالدين، دخلوا عند راسي زايد، دخلوا وديروا لنا abonner. ها يحيى راه قال لكم شكرا لكم، هضر معاهم قول له باش تقول. شكرا عليكم. دخلوا عفاكم عند زايد على وجه يحيى. اش بغيت تقول للمتفرجين ديالك؟ شكرا عليكم. شكرا. like. like و abonner. قولوا يخليكم وليداتكم. يحيى راه قال لكم شكرا لكم خيصور. صافي هي هذيك، صافي دخلوا. باش بغيتي؟ ما بغيت والو، انا خارجه نعطي للقطوط ياكلوا. نعطي القطوط ياكلوا. ايه. دابا علاش كتحيد لي من باش كنبيع الناس في هذيك الطاسه؟ دابا علاش كتقريت انا كنبيعها ب 10 درهم وانت كتقريت ما كتخلصيش 10 درهم؟ ياك كتبيعها لي ب 180، الناس الاخرين كيبيعوها ب 160، ياك زايد عليا درهم. كتاكل هي الفلوس ديالو. ما كناكلوش. لا كتاكل هي الفلوس ديالو. والله ما كناكلو. 5 درهم 9. وهضرنا يا انا وزايد، حيد البوطه ما تضربهمش. هضرنا يا انا وزايد، لا غير كنطيح ليك الباطل. هضرنا انا وزايد وصورنا انا وياه وهما كيتسناو مساكنه، وكل واحد جا من جهه، راه هادي ما كانتش مع هادي وهادي ما كانتش مع هادي. لا غنقطع بهم الشانطي ليها زايداه. لا تقولوا ما تضربهمش الطوموبيل واش انا معاه، لا هذيك راه العمارة الناس عاوتاني يصبنونا. خلينا نديروا ادب الطعام، ماشي شغلك فينا، انا معاهم ما غادي تضربهم لا الطوموبيل لا والو. اجي وش ها ها ضربهم دابا شي طوموبيل انت اللي ما تضربهم والو. عندنا نديروا ادب الطعام، اداب الطعام. وعاينو نحلكم، يمكن ما غاديش تقدهم هاد الكرتونه ياكلوا فيها كلهم، وكاين اللي كيدابز وكاين وكاين وكاين. المهم بسم الله. شتي اش قلت لكم، هادي ما كتبغيش تاكل معاهم. هادي اجي نحط لك هنا بوحديتك، اجي يا مامي معليش، ياك نتوما كتاكلوا لهي. اجي بش اجي انتي تاكلي مع بنتك. اجي يا مامي انتي تاكلي هنايا، انتي ما تاكليش معاهم وراه الارض هذيك. شي ما كيبغي ياكل مع شي. شتي دابا هادي، شوفوا شنو درت لها مسكينه في راسها. هادي اللي كيقولوا لها الراحة النفسية، بالنسبة ليا هادي انا هي الراحة النفسية. اللهم لك الحمد، الله يعطينا باش نكونوا معاهم. بقيت كنهضر بشوية حيت الناس كيبقاو دايزين وكيشوفوني كنصور وكي زعما ما عرفتش، كنحشم وكيبقاو يوقفوا وكيدوروا موراهم وكيشوفوا وانا كنحشم. اجي مامي وكولي معاهم، اجي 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 بش ما تخافيش، اجي كولي معاهم. وكي غادي ندير لك انا دابا؟ يلا ديما كتبقاو تقولوا لي حيديها، راه ما عمرني كنخليها حداهم، راه ديما كنرميها، ديما كنرميها هنا في ال poubelle اللي داير زايد، وكندير لها هكا مزيان. شوفوا دابا كلاو ياكو وانا غادا بحاليها وما تابعيني. شوفوا الاخرى، شوف دابا خصهم يوصلوني حتى لفين غادي نمشي، صافي حتى يفقدوا الامل. ياك كليتو واش بغيتو عندي، غاش بغيتو عندي، يا ها ما موصلين. سلام خالتي، لاباس؟ الحمد لله، بارك الله فيك. كي درت لمياء؟